بعدك عم تفكر؟ نهار الخميس؟ Whatever. مثلنا لليوم بيقول انت ما تفكر، برونزي رح تفكر عنك. هاشتاج اسمع. Top 5 movies بالصالات اللبنانية. Chatting with the stars. What are you talking about? واهم stars بهوليوود رح تعرفوا اخبارهم بسيني شو. وكل خميس اكثر من واحد منكم رح يربح مع برونزي بسيني شو. واكيد رح نضل نتسلى كتير نحن وياكم، لانه رح تتابعوا برونا طعمي كل خميس 6 المساء على راديو البلد. برونا طعمي، ما هيك؟ وضيف برونزي هالاسبوع الممثل شادي حداد. ناطرينكن.